اكو سؤال يدور بين الشباب، ليش العلماء باقين على الطريقة القديمة برؤية الهلال ولازم تشوفه بالعين المجردة وما يعتمدون على العين المسلحة يعني التلسكوب؟ هذا الفيديو ابو قدله طايره نشرناه العام الماضي حتى نقول اكو جوانب علميه لاختلاف الفقهاء بمساله رؤيه الهلال، وتكلمنا عن خروج القمر من الاقتران والبعد الزاوي عن الشمس، والفلكي شلون يتعامل ويا الموضوع، والفقيه شلون يتعامل ويا الموضوع. المفروض هذا الفيديو اللي راح نعيد نشره طبعا يحسم الموضوع ويفهم الجمهور العزيز ان القضيه علميه، يعني مو مال نقاش مفتوح والك يا ابو صوت العالي، بس اللي توضح بان اغلبنا مو قادر يقرا الخارطه شلون صايره، ووين لازم يتفق العلماء ووين لازم ينفتح المجال لتعدد الاراء. لذلك نحاول نوضح الموضوع بالتحديد الخارطه شلون تقراها. اذا هذا الفيديو الموجه لل 150 اللي يتابعونه، 50 يكملونه و100 يطفرون. صحيح فيديو عن الهلال لكن موضوعه شويه اوسع، وهو بالدرجه الاساس موجه للي يحبون يشوفون كل شيء بلون واحد منسق ومرتب، ويعتبرون اي اختلاف ينم عن مشكله. يعني صحيح كل اختلاف معناه مشكله ولازم نصير مثل الحجيه الخضراء وكل شيء بلون واحد؟ خلونا نشوف. خلي ببالك وين ما تروح بهذا العالم باي اختصاص واي جامعه علميه لازم تلقى نقاط اختلاف ونقاط اتفاق. وحتى تفهم الفكره قبل ما تجزع وتسد الفيديو، اخذ مثال علم التربيه. علماء التربيه والتعليم بكل جامعات العالم، هارفارد، كامبريدج، اكسفورد، عندهم مبادئ اساسيه للتعليم. يجب تحديد الهدف والاختصاص، يجب تحديد الماده العلميه اللي توصلك للهدف، يجب الاعتراف بفوارق المستويات بين المتعلمين، الى اخره من المبادئ الاساسيه. لكن بالمقابل اكو اختلافات جوهريه بين علماء التربيه. مثلا من تسالهم لنفترض هذا الفيديو من فريق ابعاد ماده تعليميه، شو وقت نقدر يا علماء التربيه نقول للمشاهد يتعلم من هذا الفيديو؟ يعني متى نقول هذه عمليه تعليميه؟ هنا ما يبقون متفقين، راح تجيك 3 مذاهب. واحد المذهب السلوكي بيهافيوريزم، يقول تعريف عمليه التعليم عندي هو تغيير السلوك. متى ما تغير سلوكك بسبب هذا الفيديو وبطلت تعلق على سالفه الهلال بدون معرفه، اقول صار عندنا تعليم. 2 المذهب المعرفي كوغنيتيفيزم، يقول انا اسمي التعليم تعليم اذا العقل تفاعل ويا المعلومات وفهمها وما عليه بسلوكه. راح يتعارك، انطاكم لايك ديسلايك مو مهم، المهم افتهم المعلومات. 3 المذهب البنائي كونستراكتيفيزم، واللي يقول انا التعليم عندي هو بناء الانسان لوجهه نظره الخاصه، ما عليه بسلوكه وما عليه قد فهم، بس اللي يبني وجهة نظر خاصة أسميه متعلم. هذا نموذج لاتفاق واختلاف العلماء بواحد من العلوم الأساسية للبشرية، علم التربية، ونفس هاي الخارطة موجودة بالحوزة. فهموا الحوزة بشكلها الواقعي، مؤسسة علمية، كتلة دراسية، بها مبادئ ثابتة لا يمكن الخروج عنها، إلا إذا واحد يريد يضرب إجماع العلماء ويسوي له مذهب تفصال بعد بكيف. وبنفس الوقت أكو اختلافات داخل الدائرة الواحدة، كلها ترجع لفهم الدليل، مثل قضية الهلال. كنموذج للتعامل مع الاختلاف اترك الفقه، القرآن، العقائد، تعال للمواقف التاريخية للعلماء. ثورة التنباك اللي أطلقها السيد الشيرازي من سامراء، هم اختلفوا العلماء؟ لا. ثورة العشرين هم اختلفوا العلماء؟ لا. المطالبة بدولة وطنية بعد ثورة العشرين هم اختلفوا به العلماء؟ ماكو. موقف السيد الحكيم من مواجهة المد الشيوعي، موقف السيد الخوئي سنة 91، اكو اختلاف؟ ابدا. مواقف السيد السيستاني من اصراره على بناء الدوله بالقانون، نسال الله ان يحقق امنيته، الى مواقفه من الفتنه الطائفيه، الى فاجعه تفجير سامراء، الى فتوى الدفاع عن الارض والمقدسات. هم سمعتوا اعتراض من بقيه المراجع؟ يعني ايش تتصور البقيه ما عندهم اراء مختلفه؟ اكيد اكو، بس لان علماء حقيقيين تلاحظ عندهم فن وخبره عميقه لاداره الاختلاف بدون التاثير على الناس. وهسه اسمح لي اشاركك الاسئله اللي تدور بعقلك قبل ما تروح تتعارك ويا الكيبورد. السؤال الأول، تريد تقول اختلاف الآراء ما بي مشاكل؟ الجواب لا، اكو مشاكل. السؤال الثاني، هاي المشاكل شنو سببها؟ الجواب سببها مربع الخطر. والسؤال الثالث، قبل ما تشرد من الفيديو، شنو مربع الخطر؟ الجواب المربع 4 أضلاع. الضلع الأول يا ضلعي أن ينسى الشخص طبيعتنا كبشر ويقوم يفترض عقول العلماء متطابقة 100% أشبه بالمعصومين، ولازم يوصلون لنفس النتيجة. وهذا يا أخي ويا أختي شيء لم يخلقه الله لا في علماء الدين ولا غيرهم من المجتهدين. المجتهدين يبذلون جهود جبارة حتى ينطوك الحكم الشرعي، وما سموهم مجتهدين إلا لشدة الجهد اللي يبذلونه وبداعة العزيز اللي تريد تزوره بالعيد.
دقق شوية بهذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وآله: من طلب علما فأدركه كتب الله له كفلين من الأجر، يعني ضعفين. ومن طلب علما فلم يدركه كتب الله له كفلا من الأجر. الضلع الثاني الله يسلم ضلوعك، أن تجي تتوقع من الفقيه يجاملك. شلون؟ يعني لو هسه المرجع وصل القناعة بينه وبين الله وفهم من أدلة ثبوت الرؤية بأنه باكر إكمال عدة والعيد عقب باكر، ومرجع ثاني فهم من الأدلة باكر عيد، طبعا شلون يختلف الفهم؟ شرحناها بذاك الفيديو. أبو قدلة طايرة. هنا أبو شهاب يشعر بالصدمة بعد ما راح للحلاق كمل ترتيبات العيد، قال له باكر ماكو، فنزل منشور قوي بس يريد يفوق قلبه. والله حيرتونا، شنو هالوضعية؟ ليش ما تتفقون؟ إذا بهاي الحالة شفت العلماء لا سمح الله يخضعون لضغوط بعض الأشخاص ويتركون قناعاتهم الفقهية ورا ظهورهم على مود الفيسبوك زعلان، بهاي الحالة لازم تخاف وتقول خط أهل البيت صار بخطر، مستعدين نبقى 1000 سنة بدون عيد، ولا يصير الفقيه يبحث ويطلع الفتوى يتنازل عنها على مود كم واحد لسانه ما يرحم. عد ما نتأمل دينك بعد. الضلع الثالث يا عيوني، فقهاء اليوتيوب اللي يجي ينطي آراء عجيبة غريبة ما لها أصل بالدين، وبس تحكي وياه يقول لك هذا رأيي الخاص. شنو؟ واحد عن علماءكم؟ مو كل واحد ينطي رأيه؟ أدري يا حبيبي، غير أكو ثوابت يتحركون بيها، غير عندهم كفاءة علمية معترف بيها من بقية العلماء، ليش هي فوضى؟ الضلع الرابع، ونقفض البناء. المشككين بالدين جماعة عوف التقليد هم نفرين تلقاهم بالزيارة الأربعينية لازقين بالرايح وبالجاي. ليش تقلد والتقليد باطل؟ هذول يعتبرون تعدد آراء العلماء دعاية مثل العسل. يقول لك الفقهاء لو صحيح ليش يختلفون بالفتوى؟ هو دين واحد لو 50؟ زين هذا يشوف 99% اتفاق، لو عينه بس على 1% وسواهن 50 دين. وإذا عزلنا ومشينا ورا الأخ من هاي الناس وشلون يدليها على الحلال والحرام بدون علماء؟ صراحة ما أعرف. كل اللي أعرفه أن الناس طبيعي جاي تعيش سوا رغم اختلاف الآراء وماكو أي مشكلة. وكل اللي أعرفه هذا الفيديو يراد للايك يا الضلع وتوصل لواحد من جماعتك حتى نصير 151، وكان الله يحب المحسنين. وعيد سعيد وكل عام وانتم بخير.